ليش أغلبنا يفضل الخطأ على عدم السؤال؟ نشوف اغلب الاشخاص تخاف تسال او تعترض على فكرة معينه، وهاي تصير بهواي اماكن، بالمدارس، الجامعات، وحتى بالمحاضرات. زين، شنو السبب؟ بكل بساطه، لانه اللي يسال من بين مجموعة من الناس راح يكون مختلف عنهم، والعقل يخاف من الاختلاف ويا مجموعة من القطيع. يظل يقول: اخاف ينتقدوني، اخاف يكرهوني، اخاف اصير بموقف مو حلو. وبالمقابل ايضا الاستاذ او اللي ينسال يفهم السؤال كانه اعتراض وتشكيك بالفكره. زين، شنو اسوي؟ انا اقول لك شنو تسوي. لا تسال حتى تبين انه انت الاذكى، وخلي ببالك السؤال من حقك دائما. ثاني شيء، حاول توضح أن سؤالك للفهم مو للتقليل من شأن أحد. يقول لك تصوير المحتوى سهل، الله يساعد المنتج، صارت 3 دقائق. لذلك قال نبي الله ابراهيم عليه السلام من بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولكن ليطمئن قلبي. بالنهاية السؤال مو مشكله، المشكلة انه نفضل نغلط بس حتى ما نطلع مختلفين.